10000 الله يرضى عليك، الموس 10000. سله واحدة اخرى بنفرغوا البايط يبقاو هذو. ليه تخليهم قاعدين لهنا فاتح؟ 100 120 140 100 120 140. اياد هات لي ذاك من ثم البلاره برك، هات لي من الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، انا قلت لك الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، انا قلت لك الله يرضى عليك. هات اسمع افتح لي اياد الكرتون هذا والاخر مني، الله يرحم والديك ان شاء الله. روح محمد البلاره برك حولها لي منا الله يستر. 4 ب 10000 وراه سهلة سهلة. دوك ريقلو، اصبروا يطلع عندنا ال live برك، اصبروا يطلع عندنا ال live برك، دوك ريقلو الحالة. service فرغ توكل منا صاير. هات ديرها من ثم وخليها، ديرها من ثم تشوف. وافتح لي حمي خير دين الرحمة على والديك، افتح لي كرتون هذا، كرتون هذا والكرتون هذا. هيا روح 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 روح، بسم الله بسم الله بسم الله. بصح اصبر حتى يطلع عندنا ال live. هذا فرغ ça y est service. قداه جات الكرتونه تاع service، قداه جات الكرتونه، قداه فرغت الكرتون 35. هذيك ندوها stock، حوس دوك اللي فرغتوا لنا في الحانوت. قدا فرغتوا كرتونة تجيو قالوا شوف مني قدا فرغونا لنا كرتونة من هذا تاع جابوا 20 كرتونة. يا ولد اللي داوها stock، حوسوا اللي خلي جابوها لي لهذا الحانوت 10. اصبر يطلع، اصبر يطلع ال live، اصبر ما طلعناش ال live طول، والله ما طلع ال live عبد العلي. اوه بسم الله ما شاء الله، هذه ب 270,000. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. يلا يلا انا جاي ليها، انا جاي ليها عمي خير الدين، انا جاي ليها، انا جاي ليها. اصبر خاوتنا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، مساء النور، امسية طيبة للجميع. كثروا لنا les commentaires و partage خاوتنا، بارك الله فيكم. اوه روعه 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 روعه. les commentaires خاوتنا، ال partage خاوتنا كالعادة، غير جديد خاوتنا، غير جديد غير جديد. هذه فيها بيضة بيضة كاملة، هاي الله يبارك، جبنا لنا منها quantité الله يبارك. 6 ب 100,000، 6 ب 100,000. بسم الله ما شاء الله. خويا ما كانش هذيك هي اللي كاينه العزيز الغالي. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. دوك نجيو لهنا ماشي مشكل، دوك نعاودو نرجعوا لهم لهنا. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا les commentaires ما مشي طلعونا، راه كاينه غير عطر الورود راهي قاعدة تكومونتي. les commentaires الاخرين ما لحقوناش. جبناكم affaire خاوتنا، جبناكم affaire و quantité راهي كاينه ال quantité خاوتي، بسم الله ما شاء الله. ليستر خاوتنا، شوفوا الله يبارك يدير هذا راه solde خاوتي، ال quantité راهي كاينه، راه quantité منه بسم الله ما شاء الله. دوك نعطيكم السومه تاعو، السومه تاعو باطل بلاش. كثروا لنا غير les commentaires و partage خاوتنا، بارك الله فيكم. اجبد لي حبه صابر من هذيك الفانوس اللي شعب الضوء هذاك، الله يبارك. هاتي شو les motifs تاعو، نعطوا لهم les motifs اللي فيه خاوتنا. هذا motif بسم الله يا ربي، هذا واحد، هذا زوج، هذا هكذا زوج، وهذا هكذا ثلاثة، هذا هكذا ثلاثة، مانيش على بالي est-ce que راه يبان ولا ماشي يبان. هذا هكذا ربعه خاوتنا. ليستر الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ليستر ديكور الله يبارك روعه، السعر تاعو باطل بلاش. هذا العام اللي فات بعناه ب 90,000، بعناه كيف هكذا، بعناه حتى ب 90,000. شوفوا الله يبارك 90 95 الله يبارك. كاين المهم خاوتنا راهي خلوطه تاع les motifs، خلوطه تاع les motifs. ال quantité خاوتي راهي كاينه، راه quantité منه خاوتنا. هاي كاينه كرتونة منه وكاينه كرتونة من هي، الله يبارك راهي كاينه quantité كبيرة منه. كثروا لنا غير les commentaires ال partage خاوتنا، يطلع لنا ال live دوك نعطيكم السومه تاعو. الله يبارك. الفانوس تاع 30,000 خاوتي راه عاود توفر، الفانوس تاع 30,000 هذا الجديد كبير هذا راه عاود توفر، الله يبارك 30,000 فقط. حامي على روحك. الباندا الحلوف قال لك الدقله دارها ب 10,000 فرنك اخويا، 10,000 فرنك دقله première choix دارها ب 10,000 فرنك خاوتنا. 30 الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. الكمية راهي كاينه خاوتنا. الليستر خاوتنا هذا السعر تاعو 55,000 فقط، السعر تاع الليستر خاوتنا هذا 55,000 فقط. بعد ما كان يدير 100,000 و90,000 خاوتنا، غدا ان شاء الله راهو ب 55,000 فقط. اللي حاب يبروفيتي l'occasion خاوتي ما يراطيش، اللي حاب يبروفيتي l'occasion خاوتنا ما يراطيش، quantité راهي كاينه. نزيدو نجيوكم لهنا خاوتنا، بسم الله يا ربي العزيز. ليلى الله محمد رسول الله. المري خاوتنا كاين الحجم الكبير، المري les couleurs كالعادة راهم فيه، les motifs راهم فيه ثاني خاوتي، ها الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ال quantité راهي كاينه، la quantité خاوتنا. كاين هذا حجم كبير خاوتنا، هاك شوفوا فيه حجم كبير الله يبارك. كاين هذا في الحجم المتوسط، وكاين الحجم الصغير 100 120 140 كالعادة خاوتنا. السومه تاعو راه مازال هو 120 140 و100,000 الصغير. الله يبارك بسم الله ما شاء الله. مصطفى قال لك قول شي شريف ربي يعاونكم الحباب، يا الحباب. معلم مصطفى هنا، ولا معلم مصطفى هنا، والله راهم في شنها عمي شريف. الله يبارك، لاكوست من فوق للفوق، من فوق لتحت، الله يبارك راهو منور. بسم الله ما شاء الله. السلعة قولوا جاي كي في السلعة. خوتنا 100,000، هذا ب 100، هذا 120 وهذا 140. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. اصبرونا تشوفوا دقيقه، هذا دقيقة نكملوا، اصبروا نكملوا ال live خوتنا. خوتنا ال service à table خوتنا اللي درنا له الداي داي راه متوفر وكاينه ال quantité، الله يبارك راهي مازالت كاينه، غدوه تفرغ لنا باذن الله فهي كبيره، راهي كاينه quantité كبيره، بسم الله ما شاء الله. ها هنا ها نعطيك تبيشه برك، ها فيش الله يبارك بالهرمون فلا والبوس، الله يبارك. والصنقر داري يسلك ها. قلت لكم حبه بربي ان شاء الله 20 حوايج تاع 10,000 خاوتنا راه متوفرين، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. نعاود وفرنا لكم quantité، المقص، الامورات، السله، الصفايه، الموس، راهو كاين كلش 10,000 فرنك خاوتي. هذه منا كيما تعرفوها راهي ب 10,000. live هو شغل، المهم مش مشكل خاوتي، ال live راهو خفيف ظريف. البلاره تاع 3 ب 25 غدا ان شاء الله راهي متوفره. الرافي خاوتنا هذه تاع 6 ب 100 راهي متوفره، كاينه la quantité. الكاس ام وليد تاع 6 ب 37 راهو كاين خاوتي، ال quantité راهي كاينه. هذه خاوتنا اللي جاو ما لحقوش، لا غالب رانا جبناها الصباح في دقيقة خلاص، رانا عاودنا وفرنا لكم la quantité 6 ب 100,000 خاوتنا، 3 ب 50، اللي حاب يدي بثلاثه، اللي حاب يدي بسته، هكذا خوتنا ال quantité غدا ان شاء الله راهي كاينه بربي ان شاء الله. زيد les commentaires، لا غالب ما لحقوا، ما كانش، ما طلعناش ال live للاسف الشديد. ال bonbonnière خاوتنا هذه رانا كل يوم نجيبوا منها ب la quantité. ال bonbonnière خوتنا هذه راهي متوفره، السعر تاعها 65,000 في الحجم الكبير خوتي، هاي قد ما قاعدة السعر تاعها 65,000 فقط، 65,000 فقط. يا قلت لك المقله اختي العزيزة راه خلاص لنا كلش ولا ما عندنا حاجة. ها ال service تاع الطابله خوتنا هذا هكذا كيما راه هكذا في 24 pièces 11 1220,000. وعندنا ال soupière هذه خوتنا بقاونا غير حبات برك، ما كانش هذه ما عند مولاها راهي خلاص، هذه 270,000، هذه راهي وحده ب 270، ال service راه ب 1220,000 خاوتنا. منا راه خلاص لنا كلش، منا راه خلاص كلش، حولناكم طاجين تاع القصبة منا تقدروا تقولوا راهو صاي فضل الحانوت خاوتي لهنا، صلاة على النبي الحبيب راه ما بقى والو. ال four هذا قد بقات الحبة، ال four قد بقات الحبة، دير له غدوه 870 خاوتنا. ال four ثلاث حبات الاخرين اللي حب غدوه ي profiter l'occasion، 870 بعناه ب 950، كانت عندنا منه quantité كبيره، بقاو لنا ثلاث حبات، السعر تاعو غدا ان شاء الله 870,000 فقط، 870,000 فقط. هذا ما كان منا خاوتي. ها واش تبقى راهو خلاص كلش غير طمطومه راهو يدور هنا في المحل. غدا ان شاء الله كما يزيد يجيب ربي خريده اخرى رانا نطلعوا مع الصباح. غدوه normalement خاوتنا ال plateau وال porte-gâteau الدوري راهم يكونوا باذن الله تعالى، راهم بربي ان شاء الله راهم كاينين. مصطفى طبق لنا رحمه الله والديك. طبقوا ما عندي وين. voilà خاوتنا ال lustre اللي رانا مدايرين له الداي خاوتنا رانا جبنا لكم quantité الله يبارك. ها السعر تاعو 55,000، ال quantité راهي كاينه خاوتنا. اروح تشوف راح ت solder تايا خاوتنا، اروحوا تشوفوا منا جبنا لكم affaire و bonne affaire. لهنا خاوتنا تقشير تاع الاولاد الخشين الرقيق، الصوكات هذه البيضاء، منا المهم خاوتنا غدا ان شاء الله. زيد فرغ لي تاع الكبار ثاني خاوتنا. المهم غدوه ربع سنين هذو كيما راهم هكذا كيما راكم تشوفوا فيهم غدا ان شاء الله. 4 ب 10,000، 4 ب 10,000، 4 تقاشر ب 10,000 خاوتنا كامل les modèles كيما راكم تشوفوا فيهم تاع الصغار، فيهم الكبار، فيهم تاع الرجال. المهم راهي خلوطه تاع تقشير لنا خاوتنا غدا ان شاء الله. السعر تاعها 4 ب 10,000 فقط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا خاوتنا هذو راهم متوفرين كاينين. تعطي شوف من هي يا عمي؟ من هي خلاص. هي قلت لك جيت لقيت غير الغبار طار الحمام. اللي جا اليوم راهو اللي جا اليوم وحضر اليوم راهو على باله واش صرا اليوم لهنا. اللي جا اليوم وحضر راهو على باله واش صرا. الكوطه الرابعة تاع ال service اليوم الله يبارك، بسم الله ما شاء الله.